بسم الله الرحمن الرحيم. هو لو اتكلمنا على البيئة بصفة عامة والتحديات اللي بتواجه دول العالم هنلاقي كتير قوي. عندنا تلوث الهواء طبعا من الحاجات المهمة جدا، قضايا تغير المناخ كمان عندنا. مش مشكلة بقى تلوث الماء، لا، احنا عندنا حاجتين: تلوث المياه وتوفر المياه. عندي حفيدتي مثلا يعني بتخش الأوضة وتولع النور، بعد ما تخلص بتطفيه. لما بتيجي بقى حد تاني يخش ويسيب النور والع، تيجي تقول له انت سايب النور والع ليه؟ ساعات تلاقي مثلا الحنفيه بتنقط، يعني تقول لك لا، ايه ده انتوا ما تصلحوا الكلام ده يا جماعه. فده نوع برضو من الايه، يعني النتيجه للوعي بقضايا البيئه اللي اتخلق في هؤلاء الاطفال. زي ما سمعنا دكتور محمود حويحي إن دول العالم بما فيهم مصر بتواجه تحديات بيئية، وإن دور التعليم مهم في توعية جيل بكرة علشان يلاقي حلول نقدر نتغلب بيها على المشكلات والتحديات دي، أكيد من أجل مستقبل أفضل. في حلقة من حلقاتنا اللي فاتت عرفنا إن رؤية مصر 2030 هدفها التنمية المستدامة، وإن ده بيتحقق من 3 أبعاد: بيئي واقتصادي واجتماعي، متقسمة ل10 محاور. النهاردة في حلقتنا هنتكلم عن التحديات البيئية، وإزاي منهج 2.0 بيجهز جيل بكرة إن يلاقي الحلول اللي يتغلب بيها على المشكلات والتحديات البيئية. لما نيجي نحل مشكلة، أول حاجة بنعملها نتعرف على المشكلة ونعرف تأثيرها وأضرارها. وبما إن الوعي بالمشكلة هو أول خطوات الحل، منهج 2.0 دمج القضايا والمشكلات داخل دروس وفصول اكتشف. التلاميذ بينفذوا أنشطة ومشروعات مرتبطة بالمشكلات والقضايا وغيرها ومناسبة لسنهم، علشان يعمق عندهم المعرفة بالمشكلات أو التحديات البيئية وغيرها، وكمان ينمي عندهم مهارة وقدرة إن هم إزاي يفكروا في إيجاد حلول لهذه المشكلات. فعندك فصل من فصول الكتاب بيتكلم عن البيئات الطبيعية والكائنات اللي بتعيش فيها، وإزاي التغير في البيئات بيأثر في الكائنات دي من ناحية، ومن ناحية تانية الكائنات زي ما بتستفيد من البيئة ممكن تأثر فيها بشكل إيجابي أو سلبي. من خلال دروس الفصل الولاد بيبدأوا يجمعوا البيانات ويحللوها ويعرضوها علشان يوضحوا إزاي التغيرات البيئية بتأثر في بقاء الكائنات الحية. وبعدها من خلال المعارف والبيانات اللي الولاد جمعوها يبدأوا يستخدموا مهارات الكتابة والتحدث والتلوين علشان يعملوا كتيب للتوعية يوضحوا فيه إزاي التغيرات البيئية بتأثر في الكائنات الحية. وبخصوص مشكلة تلوث المياه اللي اتكلم عنها خبير البيئة الدكتور محمود، هنلاقي منهجنا بيبدأ يعرف الولاد أهمية المياه، وفي أحد الأنشطة بيطلب المعلم من التلاميذ إن هم يقترحوا 3 طرق لترشيد استهلاك المياه في بيوتهم. وعشان أهمية المياه هنتناولها في درس تاني، فبنلاقي المعلم بيعرض مشكلة المياه في 1 سيوة، وإزاي سكان 1 سيوة اتعاملوا مع المشكلة دي. وبعدين نعمق المعرفة عند الولاد، فيطلب المعلم منهم إن يبحثوا عن واحدة من مشكلات المياه الكبرى وتأثيرها على الإنسان والنبات والحيوان. وبزيادة معرفة الولاد بمشكلات المياه أكيد هيعرفوا ليه ضروري إحنا لازم نحافظ عليها. وبكده قدر منهجنا يتناول مشكلة المياه من منظور محلي ومن منظور عالمي. من خلال كلامنا مع الدكتور محمود أشار لقضية تلوث البيئة باعتبارها من القضايا أو من أبرز القضايا اللي بتواجه مصر. فالمنهج بتاعنا كان حريص ان يتناول البيئة المحيطة بالتلميذ، فبدأ يعرفوا ايه هي البيئة، ايه مكوناتها، ايه خصائصها، والمشكلات اللي بتقابلنا في البيئة. فعلم التلميذ ازاي يتعامل مع المشكلات دي وازاي يحلها. ففي احد الانشطة بنلاقي المدرس بيبدأ يجيب للولاد مجموعة من صور لوسائل المواصلات، ويبدأ يسألهم مين فيها ملوث للبيئة ومين لأ. بكده من خلال مجموعة من الأنشطة وغيرها بيبدأ الولاد على مراحل التعلم في السنوات المختلفة ينمو عندهم الوعي، ويبدأوا يعرفوا إيه هي مشكلات البيئة وإزاي يتعاملوا معاها ويجدوا طرق لحلها. ومن هنا بقى واضح دور تعليم 2.0 في توعية ولادنا لحل المشكلات والقضايا، وده من خلال مجموعة من الأنشطة التعليمية اللي اتعملت بوضوح وعناية علشان يقدر تنمي عند الولاد مهارات حل المشكلات، سواء كانت بيئية أو كانت مشكلات الطاقة وغيرها. نيجي بقى لدورك كولي أمر، وإزاي تساعد ابنك في الحفاظ على البيئة. كنا نشرنا سؤال الأسبوع اللي فات
وقلنا فيه ايه النصائح اللي تقدر تقدمها لابنك علشان يحافظ على البيئة. وجات لنا الحقيقة تعليقات رائعة، منها أستاذة نوران بتقول أنا بعلم ولادي إن الوردة كائن حي زي الإنسان، ما ينفعش نقطفها. فبلاقي ولادي على طول لما بيلاقوا حد جاي يقطف وردة يقولوا له لا ما تقطعش الوردة، هو ينفع إن حد يقطع إيدك أو رجلك؟ أستاذة إلهام بتنصح ولادها بعدم استخدام المبيدات الحشرية، وبتقول لهم كفاية نقفل الأبواب والنوافذ منعا للأمراض. في حلقة النهاردة شفنا ازاي منهج 2.0 بيساعد في تحقيق أهداف التنمية المستدامة، وده عن طريق توعية الأولاد بالمشكلات البيئية وطرق حلها. بشكركم واشوفكم في حلقة جديدة من جيل بكرة.